Bonjour tout le monde. اليوم حنديرو la recette تاع les macarons نديروها بلا meringue française. Les macarons تقدروا ديروهم 3 différentes de meringue. عندنا la meringue suisse اللي نطلعوا la meringue تاعنا au bain marie. La meringue italienne اللي نوجدوا لها sirop cuit à 117 وعندنا la meringue française. Alors اليوم حنديرو بلا meringue française. Alors هنايا نجوزو la recette. هنا عندي 95 غرام تاع بياض البيض. البياض البيض de préférence يكون température ambiante. هنا عندي 100 غرام سكر. هنا عندي لو كولورون جون. شوفوا هنا لا روسيت تاع لي ماكارون عطيت لكم اون باز. هنا واش يتبدل اشاك فوا كي تحبوا تبدلوا لا كولور تبدلوا لو كولورون برك. اليوم حنديرهم جون ولا حبيتوا ديروهم فير ولا بيستاش ولا فريز ولا تبدلوا لو كولورون برك. الوغ هنايا عندي لا بودر داموند. هنايا عندي 100 غرام. شوفوا هنا لا بودر داموند باش يجيكم لي ميزور اكزاكت. شوفوا واش ديروا توزنوا 150 غرام تاع لي زاموند ترحيوهم بيان ترحيوهم بودره ومن بعد تصفيوه. كي تصفيوها اونتر طون توزنوه لازم يكون عندكم 100 غرام. الو عندي 100 غرام تاع لا بودر داموند. هنا عندي 10 غرامات تاع فارينه. هنا عندي 160 غرام تاع سكر غلاس. هنا السكر غلاس سير 3. الو دابور قبل ما نبداو لا روسيت شوفوا واش نديرو. هنا لا بودر داموند كي ترحيوها اون بودر توزنوها 100 غرام تحكموا ان بلاطو ديروا بابي كويسون. انا نحكم لو بلاطو ندير فيه بابي كويسون ونحط لا بودر داموند اللي قلنا 100 غرام. هنا نديرو في الفوغ باش ينشف لي لوميديتي اللي فيها. ديروا حاجه في بالكم لي ماكارون ما يحبوش لوميديتي. فوالا دوك هنا لو فوغ تاعي شعلته على 140 درجه مئويه. دوك هنا نخليه يسخن 5 دقائق لو فوغ تاعي ومن بعد نحكم لو بلاطو تاعي اللي فيه لا بودر داموند ندخلها للفوغ ونطفي الفوغ. نخلي لو بلاطو تاعي والفوغ طافي لداخل نخليه 10 دقائق ومن بعد نجبد لو بلاطو ديالي نصيب لا بودر داموند مازالها سخونه نحطو ايغي ونخلي لا بودر تاعي تنشف. لا بودر داموند لازم تبرد بيان. الوغ كي تبرد لي بيان لا بودر داموند نعاودو نولو ليكم باش نكملو لا سويت تاع لا روسيت تاعنا. فوالا عملنا ولينا ليكم. الوغ هنا نحكم ان ريسيبيون. فوالا هنا نزيد الفارينه اللي قلنا 10 غرامات. نزيد 160 غرام تاع السكر سكر كلاصه. نعاود نصيرو اون دوزيام فوا. فوالا يقعد لكم الخشين هذا ما لازمش تخرجوه باسكو لي ماكارون تاعكم ما يجوكمش ليصه. فوالا هنا نخلط لي 3 انغريديون. وهنا نعاود نرحيهم برحايه تاع القهوه. كي ترحيوها رحيوها 2 دورات 3 دورات ما تكثروش. ما لازمش تردوها اون باتا. ونزيد نعاود نغلبلوها. شوفوا هنايا كي عاود رحيتو اون دوزيام فوا. هنايا نزيد نصيرو
نعاود نحطو في ريسيبيون. شوفوا كيفاش يولي يشبه الفرينه. فوالا دوك لا بودر دامونت نخليها دو كوتي. هنا نوجدو لا مورينغ فرونساز. هنا كيما قلت لكم عندي 95 غرام بياض البيض، لازم يكون طومبيراتور امبيونط ولا كان فريجيدير دو بريفيرونس تجبدوه ساعه من قبل ما تخدموا لا روسيت تاعكم. وهنا عندي 100 غرام تاع السكر. ما لازمش تكثروا في الكولورون باش لي ماكارون تاعكم ما يجوكمش مرينا. شوفوا نحكم هكذا وندير في السكر، نحط في السكر ونخلط. فوالا نخلط مليح باش كي نطلع لا مورينغ فرونساز لا مورينغ تاعي تولي كولوري. فوالا كي نشوف لو كولورون تخلط بيان مع لو سكر سي بون. هنايا لي بلون دوف تاوعي نطلعهم بيان فيرم، نطلعهم اون ناج بيان فيرم، لازم يكونوا شادين روحتيهم قبل ما نحط لو سكر تاعي. لو سكر تاعي نحطو اون 3 فوا. الوغ شوفوا معايا. شوفوا رديتهم بيان فيرم، لازم يكون بيان شايد روحو قبل ما نبدا نحط لو سكر. الوغ لو سكر تاعي نحطو اون 3 فوا. بسم الله نخلط باش ما يطرش عليا. فوالا نكمل كاع السكر تاعي. هنا نحبط في لي باغوا.
فوالا شوفوا لازم هنا في الفوي تاعكم تشوفوا لو باك دوازو سي بون. هنايا نحبسوا لا مورانك تاعنا راهي شاده روحها. شوفوا هو لو ريسيبيون كي تقلبوه سي بون تعرفوا بلي لا مورانك شاده روحها. هذه ليتاب الي تري امبورطونط باش تنجحوا في لي ماكارون تاعكم. لازم نحي كاع واش كاين هنا. لازم نحي كاع واش كاين في الفويه. فوالا هنايا نحبط في لي باغوا. فوالا لا مورانك تاعنا راهي واجده. دوك هنا لو ميلونج تاعنا لا بودر داموند نحطوها اون دو فوا. هنا لازم نخلطوا لا مورانك فرونسيز مع لا بودر داموند. شوفوا كي تخلطوا نخلطوا جهه واحده، نروحوا اتجاه واحد، نديروا زيرو كبير ومن بعد نديروا ان زيرو صغير. شوفوا نديروا زيرو كبير ومن بعد نديروا زيرو صغير. فوالا شوفوا فوالا هنا لازم يدخلونا لي دو انغريديون في بعضهم. هنا نزيد نكملها لا بودر داموند. فوالا نخلط بيان لي زانغريديون. هنا روحوا غير بالعقل ما تغاولوش. هنايا باش نخدموا لو ماكاروناج انا نهضر على لي ديبيوطونط ما لازمش تغاولوا حتى تولي عندكم لا مان تعودوا تخدموا لو ماكاروناج يجيكم ساهل. فوالا شوفوا كيفاش ندير. نخلط قبل يدخلوا بيان لي زانغريديون، يدخلوا بيان لي دو زانغريديون. توجور نروح في اتجاه واحد، نجبد في لي باغوا. فوالا روحوا غير بالعقل. هنا نهضر على المبتدئات ما تحاولوش ديروا لو ماكاروناج بروفيسيونيل. روحوا غير بالعقل. شوفوا ندوروا توجور في اتجاه واحد ونحطوا في الوسط حتى نشوف لي دو انغريديون تخلطوا بيان، حتى نشوف لا بودر داموند ولا مورانك فرونسيز تخلطت بيان. فوالا شوفوا نجبد كاع في لي باغوا. شوفوا كيفاش نديروا هكذا باش نعرفوا باللي لا بودر داموند دخلت لنا بيان مع لا مورانك فرونسيز. فوالا ونعاودو نطمو في لي باغوا. فوالا نديرو زيرو كبير ومن بعد ندير زيرو صغير. فوالا هنا ما نزيدش نخلط بلوس كو سا. شوفوا لو ميلونج تاعكم خلوه ثقيل كيما راكم تشوفوا هكذا، خلوه ثقيل. هادي نهضر على لي ديبيوطونط. هنايا شوفوا لو ميلونج تاعكم خلوه ثقيل، ما لازمش ديروا لو ماكاروناج طولوا فيه. كي تولي عندكم لا مان تعودوا ديروا لو ماكاروناج تتحصلوا على هذاك لو روبون اللي يحبط بلا ما يتقطع. هادي نهضر على لي ديبيوطونط. ديروا لي طاب اللي قلتها لكم تنجحوا فيهم. هنا شوفوا لازم يتخلطوا لي دو انغريديون، لازم يتخلطوا لكم مليح. هنا نحوسوا باش ينجحوا لنا لي ماكارون حنطيبوهم في الفور اغاز، فور اغاز ولا فور الكتريك. هنا لا بودر داموند ولا مورانغ ايطاليان كي شوفوا تخلطوا بيان لي دو انغريديون نحبسوها. الوغ كيما راهو هكذا دوك نديرو في لابوش ادوي. فوالا نديرو في لابوش ادوي. شوفوا لا دوي اللي حنستعملها لا دوي صغيره اللي تجي مدوره سامبل 8 ملم. هنا نعطيكم اون استوس كي تحبوا ديروا لي زومبرانت باش يجيكم كاع لي ماكارون متساويين. هنا نحكم اون دوي، هذه هي لا فورم اللي حبيت ندير لي ماكارون تاعي. الوغ شوفوا كيفاش ندير لي زومبرانت. فوالا ندير هكا لي زومبرانت، نديرو سيباراسيون بيناتهم. فوالا دوك هنا نبونشي
كي تبوشي بلادو تاعك ديريها واقفه. فوالا فوالا. هنا لازم نخبطوا البلاطو تاعنا باش نخرجوا الهواء اللي في لي ماكارون. الوغ نخبطوا البلاطو. فوالا هكذا كفيها. دوك هنا واش ندير؟ فوالا شوفوا هنا كاينين بولدار، نزيد وحده. فوالا باسكو كي تخبطي لو بلاطو يخرجوا لكم لي بولدار. فوالا دوك هنايا نخليها تريح ساعه، ساعه ونص. هنا لازم نشوف لي ماكارون تاعي نشفولي. شوفوا هنا كي تخبطوا لو بلاطو تاعكم كي تسيبوا لي بولدار ما تنحاوش، ديروا بالبرا نحيوهم. فوالا هنايا جازو ساعه وربع. كي تمسوهم تسيبوهم ناشفين. فوالا اليوم قلت لكم حنطيبوا لي ماكارون فور ا غاز. فور ا غاز ولا فور الكتريك سي لو ميم برينسيپ. الوغ هنايا لو فور تشعلوه لو بروميي نيميرو. كيما لو فور تاعي يبدا 120 دوغري ولا لو فور تاعكم يبدا ا 100 دوغري تشعلوه ا 100 دوغري. الوغ انا شعلته ا 120 دوغري. دو مومون لو فور تاعي يبدا ا 120 دوغري نخلي لو فور تاعي نص ساعه يسخن على 120 درجه. هنا لو بلاطو نحطوه من الفوق. الوغ قلت لكم تبداو تشعلوا البروميي نيميرو تاع لو فور تاعكم، تخلوه يسخن نص ساعه، تحطوا لو بلاطو من الفوق. و طون دو كويسون ولا درتوهم لي ماكارون صغار على هادو ديروهم 15 مينوت، ولا لي ماكارون كيما درتهم انا شويه موين ديروهم 20 مينوت. 20 مينوت دو كويسون. كي تجوز 15 دقيقه تقدروا تحلوا لو فور تاعكم، تشوفوا لا كوكي تاعكم ولا ناشفه سي بون تقدروا تجبدوهم، ولا صدوهم مازال ما نشفتش تعاودوا تزيدوا لهم 5 مينوت. الوغ دوك انايا لو فور تاعي عنده نص ساعه مليها وسخنته. دوك نحكم لو بلاطو تاعي نديرو في الفوق. لو بلاطو نحطو من الفوق 20 مينوت دو كويسون. 15 مينوت ضربي عليها طله. كي وجدوا لي ماكارون نولوا لكم ان شاء الله. فوالا شوفوا طون دو كويسون شدوا لي 20 مينوت. مازالهم شويه سخونين، نخليهم حتى يبردوا باش نقدروا نديمو ليهم. شوفوا هنا كيفاش خرجونا، خرجوا بيان لي ماكارون تاعنا. شوفوا هنا خرجوا لي حبيبات. هنا عندي حبيبات هنا ديفورماو شويه، هنا يكونوا لي بولدار ما خرجوش مليحه. لي بولدار كي ما يخرجوش في لي ماكارون الحبه تاع الماكارون ديفورما. لازم تعرفوا 3 شوز باش لي ماكارون تاعكم ما ينجحولكمش. لي ماكارون هنايا ما يحبوش الفوغ يكون سخون، يطرقوا داخل الفوغ. ولا كان الفوغ تاعكم بارد ما لحقتش لا طومبيراتور اللي لازم لي ماكارون ديروا في بالكم يطرقوا في الفوغ. كي تبداو ديروا لو ماكاروناج لازم لي دو انغريديون لا بودر داموند ولا مورينغ فرونسيز لازم بيان يتخلطوا هاد لي دو انغريديون. هاد لي 3 شوز اللي ما يخلوش لي ماكارون تاعكم ينجحوا لكم. لو ميلونج تاعكم خلوه ثقيل. كي تولي عندكم لا مان تقعدوا ديروهم كيما لي بروفيسيونيل. تبعوا لي طاب اللي عطيتها لكم تنجحوا فيهم ان شاء الله. اليوم عطيت لكم لا روسيت سبيسيال بور لي ماكارون اللي عندهم فور ا غاز ولا الكتريك. ان شاء الله تنجحوا فيهم باش ما تخسروش اللوز. دو مومون اللوز غالي. ديروا بالكاوكاو. الكاوكاو حمصوه شويه في الفوق، خلوه بيض ما تحمروش بزاف، رحيوه ردوه اون بودر ومن بعد غربلوه ومن بعد وزنوه 100 غرام ومن بعد تبداو لا روسيت كيما عطيتها لكم. تبعوا كاع لي زيتاب وتنجحوا فيهم ان شاء الله. كي تولي عندكم لا مان تولوا تعرفوا لا طومبيراتور تاع لو فور تاعكم وتعرفوا كيفاش لا ميثود تاع لو ماكاروناج تعودوا ديروهم باللوز ان شاء الله. فوالا دوك انا نخليهم حتى يبردوا ونعاودوا نولوا لكم ان شاء الله. فوالا شوفوا هنايا كي يبردوا لكم شوفوا فاسيلمون ديموا ليهم. هي خلوهم حتى يبردوا. شوفوا كيفاش يجيكم. فوالا دو بريفيرونس كيما قلت لكم حتى يبردوا. شوفوا كيفاش يجيكم هذاك التاج. شوفوا تبعوا بك لا ميثود اللي عطيتها لكم تنجحوا فيهم ان شاء الله. فوالا فوالا هنا درت دي ماكارون دوطر كولور. درت لا روسيت من الديبي عاود بدلت غير كولورون. هنا كيما هنايا درت لي ماكارون حبيت نديرهم روز استعملت لو كولورون روز. هنايا درتهم بيستاش استعملت لو كولورون بيستاش. هنا درتهم فيولي استعملت لو كولورون فيولي. دي لا روسيت اللي درناها اليوم استعملنا لو جون. شوفوا هذا ان كونساي كي تحبوا ديروا لي ماكارون تاعكم بليزيور كولور تعاودوا لا روسيت من دار جديد وتبدلوا غير الكولورون. فوالا شوفوا كيفاش يجوا. فوالا
يجيكم ناجحين. تبعوا برك لي زيتاب اللي عطيتها لكم. شوفوا هنا كي درتهم بيستاش، شوفوا فوالا. وهنايا وهنا كيما درناهم في الكولورون جون. فوالا شوفوا الحبيبات اللي يجوا متساويين نحطوهم كيف كيف. هنا لا كريم اللي تفوريو بها لي ماكارون تاعكم، تقدروا ديروا بليزيور كريم. ديروا غاناش شوكولا نوار، ديروا طون بور طون شوكولا نوار دوبوها او بان ماري، زيدوا لها 100 غرام دو كريم فريش تكون سخونه، حطوها على لو شوكولا نوار دايبه، حطوها دو فوا، خلطوها بيان، بعد ديروها في لابوش ادوي وخلوها حتى تبرد. ايكم تقدروا ديروا غاناش شوكولا بلون، شوكولا بلون دوبوها او بان ماري، زيدوا لها 50 غرام تاع لا كريم فريش تكون سخونه، حطوها فوق شوكولا بلون وخلطوها بيان وديروها في لابوش ادوي خلوها تبرد. ايكم تقدروا ديروا كريم او بور وتزيدوا لها لي زيكستري. باغ اكزومبل كيما انا حبيت ندير ليكستري دو سوريز، كاسيس، سيترون، بيستاش. كيما انا اليوم درت لا كريم شونتيي. هنا درت 200 غرام تاع لا شونتيي بودر دو شونتيي، زدت لها 180 غرام تاع الماء، ضربتها بالباتور طلعتها بيان فيرم. لازم تكون لا كريم شونتيي شاده روحها. ومن بعد قسمتها، درت ليكستري دو سيترون، ليكستري دو بيستاش، ليكستري دو سوريز وزدت ليكستري دو كاسيس. فوالا هنا درتهم في لابوش ادوي. هذا درتو بيستاش، هذا سيترون، هذا كاسيس وهذا سوريز. الوغ دوك هنا نفوريو لي ماكارون تاعنا. الوغ هنايا ندير لا كريم او سيترون في لي ماكارون اللي درناهم في لا كولور جون. فوالا ما نكترش، ندير شويه. فوالا هكذا ما نكترش. شوفوا فوالا ونحطهم. فوالا هنايا في لي ماكارون فيولي هنا حبيت نديرها سوريز، كريم شونتيي درت لها ليكستري دو سوريز وندير شويه. فوالا وهنا بيستاش، ندير كريم شونتيي غو بيستاش. فوالا وهنايا نديرها كريم شونتيي غو كاسيس. فوالا لي كريم ما تكتروش بزاف. اليوم شفتوا معايا درنا لا روسيت تاع لي ماكارون بلا مورينغ فرونسيز. ان شاء الله تشوفوا معايا دوطر روسيت نديرو دي ماكارون بلا مورينغ ايطاليان. ان شاء الله ديروهم وتنجحوا فيهم. تبعوا برك لي زيتاب، ديروا لو ماكاروناج لو ميلونج تاعكم خلوه ثقيل. جيسبر ما نسيت والو، قلت لكم كلش. فوالا جيسبر عجبتكم لا روسيت دوجوردي. ان شاء الله ديروهم وتنجحوا فيهم. اي كوم توجور نقول لكم ولا تحبوا جديد ديروا جيم، يجيكم جديد. على بروشين.